تخيل معايا تشري بيضة ب2 دراهم، تربح فيها 30 درهم في كل بيضه. اليوم ان شاء الله باذن الله قدات لنا واحد الوزه في الفيرما عندنا، وغادي نحطوا ليها البيض ديال الوز. غادي نشوفوا ان شاء الله باذن الله واش غتخرجهم او لا ما غاديش تخرجهم، وشحال الارباح اللي غادي نربحوهم من هذا البيض هذا. دابا هنايا كاينين جوج، كاينه هادي وكاينه هادي، ما عرفتش اين وحده فيهم. ولكن قبل هذا الشيء كامل خصنا نقادو لهم هاد البلاصة هادي باش نحطوهم فيها ان شاء الله باذن الله. دابا قديت ليها الفصه هنايا، من بعد غادي ندير لها شي بليصه ونحط فيها البيض وغادي ندخلها ان شاء الله باش انا نقرك عليها. نزيدوها مزيان الفصه. دابا غادي نحاولوا ندير لها شي حفره هنايا باش ان البيض يتحط فيها بحال هكا، وغادي نقي لها هنايا وندير فيها بلاصة الماكلة ديالها. ودابا غادي نحطوا البيض هنايا. ودائما اي حاجة بغيتي ديرها في الحياة ديالك بقى تسمي الله، اي خطوة بغيتي ديرها في حياتك بقى تسمي الله، دائما بسم الله بسم الله. دابا غادي نحطوا اول بيضة هنايا. بسم الله توكلنا على الله، يا ربي يا ربي، بسم الله توكلنا على الله. غادي نبرزها، يلا شتيها. دابا هذا ما غاديش تخرج نهائيا. دابا ان شاء الله غادي نمشيو نقلبوا على الوزه وغادي نشدوها. دابا راه ما عرفتش ان كنهار فيهم، حيت كاينين بزاف، غادي نقلبوا عليها حتى نشدوها. المهم دابا غادي نشدوها هادي وغادي نحطوها تما وغادي نشوفوا واش غتقرق ولا ما غتقرقش، لان كاينه هادي وكاينه هادي، ولكن اين وحده فيهم العلم لله. دابا هادي غادي نقابلها، قلت لها بحال غتمشي تقرق، نشوف حيت كاينه واحد البلاصة حاطين عليها. ها هي غادي، سير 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 سير. اذا مشات دخلت لذاك البلاصة اللي كانت déjà قرقه فيها، يعني راه هي. قشع عندك واش انت، قشع عندك واش انت، قشع. دخلي دخلي. المهم دابا حنا سدينا عليها، دخلها قرق، يلا قرق يلا، ها البيض حداك، كلشي حداك. بالنسبة للبيض ديال الوز كيتباع تقريبا من 40 ريال حتى ل 50 ريال الا لقيتي شي واحد garantie، يعني غادي يكون ملقح 100%. غادي تشريه من عنده وغتجيب شي وزه تكون قارقه او حتى دجاجه، ماشي بالضرورة انها تكون وزه، وغادي تحطوا لها ان شاء الله باذن الله وغتخرج لك الفريكسات. بالنسبة للفركوس الا كانت عنده غير سيمانه كيتباع ب 16 درهم، 17 درهم، حتى 20 درهم على حساب الصحة وعلى حساب السلالة اللي كاينه عندك. اما بخصوص الوز، حيت كاين الوز وكاين ال canard، اما بالنسبة للوز، اما بالنسبة لل canard عاوتاني كاينه فئة اخرى عاوتاني اللي كتراوح الثمن ديالها حتى ل 35 درهم لمدة سيمانه. ركزوا على مده سيمانه. وبالنسبة للناس اللي يقولوا لي واش كان عندك القراقه، درت القراقه الحمد لله، ولكن ما كتخرجش ليا bébé، كتخرج ليا غير الدجاج او لا الوز. سكتينا انت، سكتينا. كتخرج ليا غير الوز او لا سميتو او لا البيض ديال الدجاج، شي حاجة اخرى راه ما كتخرجهاش. كاينه الدجاجة اللي دايرة حاطين لها الدجاج، ها هو فين هو، وهي هنا في الكاركا، الماء ديالها، الماكله، كلشي كاين. بالنسبة لهذا هو اللي كيتسمى الوز.